معاكم المهندس محمد جمال. احنا هنتكلم في إجابة سؤال كده بسيطة. هل في لايت ميكس في الفي راي زي اللي موجود في الكورونا؟ يعني هل انا اقدر بعد ما رندر اتحكم في الإضاءات، سواء الوان بتاعتها سواء الشدة بتاعتها، او ممكن اطفي مصدر إضاءة او افتحه زي اللي موجود قصادنا؟ واللي موجود قصادنا ده في راي مش كورونا. طيب تعالوا نفهم شوية مفاهيم صغيرة كده عشان نعرف اللايت ميكس ده شغال ازاي واحنا نقدر نعمله ازاي في الفي راي، ونفهم الإجابة على الأسئلة دي كلها. هو ايه عبارة الريندر بالنسبة لي ايه؟ الريندر هي عبارة عن حسابات فيزيائية بتتم، حسابات انعكاس، حسابات إضاءة، حسابات لمعة. أي حاجة موجودة عينيا بتشوفها بيتعمل لها حسابات، والحسابات دي كلها بتتعمل منفصلة. يعني البرنامج زي الفيري بيعمل الحسابات دي منفصلة كل واحدة لوحدها، وفي الآخر كل ده بيتجمع مع بعض ويطلع لي في صورة واحدة. كل خاصية بقى بتخرج بصورة وبيطلق عليها الريندر إيليمنت. مجموعة الريندر إيليمنت هنتكلم إن شاء الله في الماكس قدام في نهاية الكورس بتاعنا، هنتكلم عن الريندر إيليمنتس وإزاي نستخدمها في البوست برودكشن. بس اللي أنا بتكلم عليه مجموعة من الريندر إيليمنت اسمهم ذا بيوتي باس. البيوتي باس دي هي مجموعة الريندر إيليمنتس اللي بتطلع لي الار جي بي على طول. في ريندر إيليمنت تانية بتساعدني في إن أنا أتعامل مع الأوبجكت نفسه، ودي اللي هتكون إن شاء الله قدام. طب البيوتي باس ريندر إيليمنتس دول بيشملوا ايه؟ بيشملوا الاضاءه المباشره اللي هو الفيري لايت، بيشملوا اضاءه غير مباشره اللي هي الاضاءه اللي تمت نتاج انعكاس الضوء كذا مره، وهنشوفها ان شاء الله قدام في الفي راي بارامترز واحنا بندرسها. بتشمل الانعكاس وده اكيد كلنا عارفينه اللي هو الفي راي ريفليكشن. بيشمل انكسار الضوء، انكسار الضوء اللي هي الشفافيه الفي راي ريفراكشن. بيشمل السبيكلر اللمعه. كل الحاجات دي لو اتعمل لهم اد كومبوزيت مع بعض بفوتوشوب باي برنامج تاني فوتو اديتور هيطلعوا لي الار جي بي كلر. ومجرد وجود الحاجات دي في ايدينا هي اللي هتقدر تخلينا نتحكم في الصورة بعد ما نعمل لها الريندر. وقبل ما نخش على ال 3 دي ماكس محتاجين بس نعرف ان ده ابسط نوع من نوع الكومبوزيت، يعني في نوع ادفانسد تاني بيبقى فيه ريندر اليمنتس زيادة على حسب كل مشهد وتعقيداته. هنفتح الماكس فايل بتاعنا. لو بصينا كده على مصادر الإضاءة هلاقي عندي مصدر إضاءة الفيري لايت بلان اهو، وده الفيل لايت اللي بيدخل لي إضاءة كده بسيطة عشان يملى المكان. هلاقي عندي توب لايت محطوط، وعندي في رايت وليفت تو سبوتس محطوطين كأباجورتين رايت وليفت. طب اوكي، هنبتدي هنا نحط الريندر اليمنتس. قبل ما نعمل ريندر، احط الريندر اليمنتس منين؟ بخش على الريندر سيت اب، بخش على ريندر اليمنت، باجي هنا اعمل اد. زي ما اتفقنا في ريندر اليمنتس ثابته في الكومبوزيشن اللي هي خاصه بالانعكاس واللي خاصه باللمعه واللي خاصه باضاءه غير مباشره. فانا هنا هاجي اعمل اد، هنحط الفي راي ريفليكشن، واجي احط الفي راي ريفراكشن، واحط الفي راي سبيكولر والفي راي جلوبال اليمينيشن اضاءه غير مباشره. بعد كده هبتدي احط لايت سيلكت. لايت سيلكت يعني انا مش عايز الاضاءه كلها، انا ممكن احط الفيري لايت واعمل كومبوزيت واطلع الصوره بتاعتي دي مجموعه الاضاءات المباشره. لا، لايت سيلكت يعني انا محتاج الاضاءه اللي اقول لك عليها. كده عندي الاربعه لايت سيلكت، هسميهم. كده انا عملت الفيل لايت والتوب والرايت والليفت. في حاجة مهمة قوي، انا هنا محتاج اللايت اللي يطلع لي ما يكونش فول مود. فول مود ده يعني بيجيب الضوء نفسه، وبيجيب الإضاءة المباشرة اللي ظهرت نتاج الضوء، وبيجيب سواء لمعة أو سواء لون. لا، أنا عايز الإضاءة بس هي اللي هتحكم فيها. فأنا بختار هنا Direct Elimination. دي ملحوظة مهمة قوي عشان نقدر نشتغل ميكسينج مظبوط، إن أنا بختار هنا إن أنا محتاج Direct Elimination. كده الأربعة بالنسبة لي أنا عملتهم دايركت إليمينيشن. نبتدي ناخدهم على طول بالبيك. خدنا في اللايت ناخد التوب، اد. ده كده الرايت بيظهر عندي هنا.
هاخد الليفت. الموضوع ما بيكونش illustrated بالدرجة دي، يعني ما بيكونش كل مصدر إضاءة، لا بيكون مجموعة. يعني أنا باخد مثلا مجموعة انستنس من السبوت. يعني أنا هنا بقدر انكلود مجموعة كبيرة من اللايتس، وهي دي اللي بتديني بقى قدرة إن أنا أتحكم فيها قدام أو أكونترول اللايتس دي. خلاص انا اوكي ريدي تو ريندر. يبقى الحاجه اللي مش عايزين ننساها وبراجع عليها ومهمه جدا، ان انا في عناصر رئيسيه باخدها معايا: ريفليكشن، ريفراكشن، سبيكلر، جلوبال اليمينيشن. وفي بالاضافه للحاجات دي ان انا محتاج اللايتنج كلها اللي في المشهد عندي، مع ان انا بقول له الدايركت اليمينيشن، ما باخدش الفول مود، بشتغل بالدايركت اليمينيشن. قبل ما اعمل ريندر محتاج اعرف انا هعمل سيف لايه. ممكن اعملها سيف بعد ما اعمل ريندر بالفيري فريم بفر، او ممكن اقول له انت لما ترندر اوتوماتيك، وده الريكومندد طبعا. فانا بعمل ان هو لما بيرندر على طول بيعمل لي سيف للتشانلز دي منفصله في مكان بحدده، فهقول له سيبريت ريندر تشانلز، واختار مكان وليكن في الباث ده. بس اهم حاجة لازم نعرفها، النقطة الرئيسية، ان انا عايز اعمل كومبوزيت مظبوط، عايز اتحكم في اللايتنج وابعاده، يبقى انا لازم اعمل سيف للبيكتشر 32 بت. الاوبن اي اكس ار ده من الفورمات الكويسه جدا اللي استخدمها، او لو عايز تستخدم التي اي اف مفيش مشكله، مفيش خلاف على الكلام ده خالص. بس ناخد بالنا ان احنا محتاجين 32 بت. انا هخليه فول فلوت 32. لو انت هتشتغل تي اي اف برضه هتخليه 32، وتقول له اوكي. كده بعد ما الريندر يخلص هو اوتوماتيكلي هيعمل له سيف في الباث ده ب 32 اوبن اي اكس ار. هدخل جوه الكاميرا وهدوس ريندر. وبكده بالنسبة لنا الريندر خلص وعمل رايتنج للاوتبوت دلوقتي. ولو دخلنا على الفولدر نفسه هنلاقي اوريدي الريندر فايل ظهر عندي الاي اكس ار. هنفتح الفوتوشوب. فانا هاجي هنا فايل، سكريبتس، لود فايلز، وهدخل في المكان بتاع الريندر وهختار كل الريندر اوتبوت. طبعا مش محتاج الالفا، بس ممكن نمسحها بعد ما نعملها امبورت. هيقول لي هي دي الفايلز، اقول له اوكي. كده هيحطهم لي في ستاك واحدة، يعني هو نفس التاب اللي معايا وكذا لاير مختلفة. كده اتحملت عندنا الريندر اليمنتس ان هي تكون لاير على نفس الصفحة نفسها. انا مش محتاج الالفا، هروح اعمل ديليت للالفا. الار جي بي دي الار جي بي اللي هي الاصليه، اللي هو الريندر النهائي، احطه فوق عشان اقارن بيه. محتاجين بقى شويه ترتيب بسيط كده نحطه في دماغنا عشان ده مهم قوي. الجلوبال اليمينيشن بتكون تحت، يعني اخر واحده الجلوبال اليمينيشن. طب اللايتس بتاعتنا اهي، ده في اللايت، الليفت لايت، الرايت، التوب، دول بيكونوا فوق، اللي هو الريفليكشن والريفراكشن والسبيكولر. اروح حاططهم فوق هنا. يبقى الترتيب ده مهم، ان عندك الخواص اللي خاصه بالانعكاس او انكسار الضوء، يعني دي الريندر اليمنتس اللي خاصه بالانعكاس او انكسار الضوء او اللمعه السبيكولر بيتحطوا فوق، الجلوبال اليمينيشن اخر واحده تحت. كل اللي احنا هنيجي نعمله هنروح جايين عليهم كلهم وعاملين كومبوزيت، حاجه اسمها لينير دوتش الادنج، بجمع الفرق. ده هيبقى الفرق ما بيننا. الفرق ليه؟ لان عندك خاص بالريفراكشن، يعني الجزء اللي خاص بالريفراكشن بنحتاج نعمله لايتر. لو بصينا يبقى احنا كده عملنا كومبوزيت. طبعا في لمعة زيادة شوية ممكن تعملها لايتر، انا بحب اسيبها، اللمعة بتكون عالية شوية. نخلي بالنا ان وصلنا للريندر اليمنتس وان احنا نفهمها مظبوط هتقدر تتحكم في كل اسبكت في الصورة، فده هيديك قوة. طب حلو قوي، احنا كده جمعنا الصورة، يعني مش محتاجين الار جي بي الاصلية. ازاي بقى اتحكم في كل ضوء؟ الموضوع بقى سهل خلاص. احنا لو بصينا هنا هنلاقي ده من اول اللايتنج، ننزل لايت هنا، احنا ممكن نعملها جروب برضو. هروح جاي ده في اللايت اللي هو الضوء اللي كان بسيط المحطوط في الخلفية، ده الضوء اللي في الشمال، ده الضوء اللي في اليمين، ده التوب. عايز اتحكم في اللون بتاعه بكل بساطة، انا ممكن اجيب الفوتو فلتر واقول له اثر لي على اللاير اللي تحتيها بس، واختار كلر وازود الدنسيتي براحتي.
يعني ممكن اختار كلر هنا وادوس اوكي. اقدر اتحكم في الدنسيتي بتاع الكالرينج، مفيش مشكلة خالص. عايز اتحكم في الليفت، نفس الكلام، هروح جاي هنا واعمل فوتو فلتر واقول له يأثر على اللاير دي بس عشان تسهل على نفسك، وتيجي تختار كلر. انا هسيبها وورم زي ما هي، خلي الاضاءة دافية. لو عايز اتحكم في اللي في الرايت، هروح جاي حاطط فوتو فلتر وجاي هنا نختار مثلا لون زي اللون الاحمر ده، واقول له اثر عليها هي لوحدها كده، هتلاقي الاضاءة نفسها هي اللي بقت ريد. يبقى احنا كده قدرنا نعمل الكالر ميكسنج الخاص بالريندر اليمنتس بتاعت الفي راي. عندي كمان حاجة محتاجة اعرفها، انا مش مجرد بس بعمل كالر ميكس وبغير في الالوان، لا انا اقدر برضو احط حاجة تغير لي في الانتنستي، شدة الاضاءة نفسها، عن طريق ان انا ممكن امسك اللاير نفسه اللي محتاج ازود شدة اضاءته، واجي هنا اخش على اكسبوجر وابتدي اتعامل معاه منفرد وهزود شدة اضاءته. يبقى انا كده اقدر اتحكم في كل حاجة في الاضاءة بعد ما بخلصها. كان بقى السؤال هو الكالر ميكس اللي موجود في الكورونا هو نفس اللي احنا بنعمله، وعندنا في الفي راي برضو في ابلكيشن الرام بلاير نفسه اللي موجود على الريندر بافر، بس هو المشكله ان هو بيحتاج اكسترا لايسنس، يعني بيحتاج لايسنس زياده فما بيبقاش سهل تداوله. الرام بلاير برضو هو بيعمل لي نفس اللي بيتعمل في الكالر ميكس بتاع الكورونا. فموضوع اللايت ميكس هو مش فيتشر في الريندر، لا ده حاجه بوست برودكشن ممكن تتعمل مانيوال او تتعمل بابلكيشن. واتمنى تكون المعلومة وصلت، ولو في اي حاجة هنتظر الاسئلة بتاعتكم في الكومنتس او في الجروب بتاعنا، وشكرا.